Connexion مزيانه؟ كتشوفوني؟ تبارك الله تبارك الله، باقين فايقين. Ça va عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شحال هذا ما طلعتش live. والموضوع اللي جيت نهضر فيه اليوم يستاهل انه نطلع ونهضر، مادامي بنت الشعب، بنت المغرب، بنت شعبية. تربيت في وسط اللي هو شعبي. انا ما كنتش، انا با ما كانش وزير ولا امي كانت ما عرفت شنو. انا كنت بنت موظف وبنت مراة مقابلانا ست بيت. فلهذا السبب انا كنحس بهذه الازمة اللي في المغرب فيها، اللي الشعب فيها. طلعت نهضر ونحط صوتي مادامي انا مؤثرة، فواجب عليا حتى انا صوتي يطلع. اللي جيت نقول في هذا ال live، كنتمنى من الحكومة، كنتمنى يراجعوا قراراتهم، يفكروا في الشعب، يفكروا في المغرب، يفكروا في المغاربة. احنا في المغرب معروف علينا، عندك 1000 درهم في النهار تعيش، عندك 5 دراهم 10 دراهم في النهار تعيش، تاكل وتشرب. معروف علينا حنا هادشي، ما نبغيوش نفتقدوه. حنا حتى الخدمة صعيب باش يلقاها الانسان. بنادم مساكن غير مكوفرين. ممكن الناس اللي عندهم هاد الزيادات اللي كاينه ما كيحسش بيها. شحال 5 دراهم، 2 دراهم، درهم اللي، ولكن المسكين مسكين راه مقهور، ما عندوش. انا كنهضر دابا والله كنهضر بحرقه، حيتاش انا حاسه وعارفه. ممكن نقول لكم انا عندي الاستطاعة باش ديال هاد الدرهم ولا 2 دراهم، ممكن عندي ليها الاستطاعة، ولكن كنفكر في واحد الناس اللي مساكن ممكن خدمته النهار كامل 20 درهم. كاين اللي ما خدامش تيقلب على خدمة، تيضل يدور باش يقلب على خدمة. كنتمنى من الحكومة، كنتمنى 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 يفكروا في هاد الناس، يديروا اجتهادات اكثر. الله يكون في عوانكم حتى نتوما، حنا ما كنكونوش وسط منكم وبيناتكم باش نعرفوا شنو الخبايا ديال هاد الشيء ولاش جاي هاد الشيء، ولكن راعيو الشعب. ساكت على بزاف ديال الحاجات، متحمل بزاف ديال الحاجات. حنا شعب مسالم، تلقاه غير ضاحك وناشط واصله فيه العظم. ما عمرنا نضنا ودرنا شي سميتو ولا وقع شي. شعب غزال، حنا شعب غزال، فنجازيو هاد الشعب باللي يستاهلو. ممكن أزمة باش نهضروا في الحق، أزمة عامة، ممكن أزمة على العالم كامل باش نهضروا واقعيين، أزمة على العالم كامل، ولكن يتفكر لهاد الشعب ما عندوش. عندنا الطبقة الفقيرة بزاف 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 بزاف. فكنتمنى انه كلامنا حنا كمؤثرين، كلام الشعب، كلام الناس، كلام الموظفين حتى هما، كنتمنى انه يتخاذ بعين الاعتبار. كنتمنى، انا طلعت باش نقول هذا الكلام، ما طلعتش باش ما طلعتش باش نهضر في حتى شي موضوع. هذا هو الموضوع الوحيد اللي طلعت نهضر فيه. ويا ربي كنتمنى انه كلامنا يوصل، كلامنا يتخاذ بعين الاعتبار. كنتمنى ما نطولش عليكم، هادشي اللي جيت نقول لكم. شكرا للناس كاملين اللي حاضرين معايا في ال live، لهلا يخطيكم، بيزوات والله يحفظكم. كنتمنى ان شاء الله ربي يدير لينا تاويل ديال الخير. والله يوقف مع اي واحد محتاج ولا مريض ولا ما عندوش باش يوكل وليداتو. الله يوقف معاه والله يوقف معنا كاملين. والله كنهضر وكنحس راسي. Bisous.